دابا هنا خوتنا وحبابنا غادي نكملوا الرواية ديال العساس اللي دار موطور ديال lavage وهزت النمرة ديالو وواحد جارته وبقات كتواصل معاه باش يطيح معاها في علاقة غير شرعية. غادي تتبعوا القصة من الاول حتى الاخير وغادي نتفهموا كل شيء. الخبر وصلت لراجلها، القرباله راها نايضه. هاد السيد عنده lavage في moteur، lavage mobile خدام tranquille بخير، ما خصو حتى شي حاجه. كيتفاجئ بواحد السيدة هزات نمرته من داك ال lavage وكتصيفط ليه في الميساجات كتهضر معاه. والسيد بحسن النية ديالو مشى عند مرته وقال لها شوفي راه واحد السيدة كتصيفط ليها ميساجات، اجي شوفي شنو كاين. المهم بقاو كيهضروا مع ديك السيدة باش يعرفوا شكون هي. في الاخر كيتفاجئوا كيلقاو بان هاد السيدة جارتهم كتسكن معاهم في نفس ال immeuble وبغات تنتقم من راجلها على حد القول ديالها بانه كان كيخونها، حتى هي بغات تخون راجلها مع هاد السيد مول lavage. المهم دابا بيني وبينكم بغات تنتقم من الراجل كيخونها وبغات تنتقم منه وبغات تخونو مع هذا. الانتقام خاصو يكون باين باش راجلها يعرف بانها راه ردت ليه الصرف. خاصها تبين له هي غادية تخونو وما غتبينلوش، ولكن هو اصلا راجلها ما كنظنش واش كيخونها. علاش؟ حيت نفسه باردة وخا وصلاتو الهضرة ما قال حتى شي كلمة وما تحركش كاع، وقال راه هذا مشى عنده قال له دي مراتك راه كتواصل معايا، ها شنو، ها علاش، ها علاش، ها الغرض علاش. قال له واش بغيتيني ندير لها؟ نقتلها وانا راه عندي معاها جوج ولاد، ما عندي ما ندير ليها. المهم هاد مول lavage الاخوان فاش مشى قال لراجلها قال ليها قال ليه راه شنو واقع، شنو واقع، راه مرتك شنو كدير، شنو كدير. عائلة المراة جاو هجموا عليه هو ومرته، بغاو يسلخوه بغاو يصفيوه عليه وهرب الاخوان لعند البوليس. خويا السلام عليكم، عاود لي شنو عليكم وقع. السلام اخويا. شنو وقع؟ اخويا كايها الناس بحالي بحال جميع الناس، كنوض كنتوكل على الله، كنخدم بالليل sécurité، واللي كيعيط ليا في lavage كنمشي كنغسل ليه الطوموبيله ديالو. واحد النهار كنتفاجئ اخويا بان ميساجات كيجيوني من واحد السيدة وكلشي موثق هنا عندي في التليفون، كتقول لك اودي السلام. قلت لها السلام، شكون معايا؟ ما جاوب. قالت لي انا ما باغاش نغسل الطوموبيله ديالي. قالت لي انا ما باغاش نغسل الطوموبيله ديالي. تغسل الطوموبيل، شنو باغي؟ انا زعما ماشي client. كلشي عندي موثق اخويا. قالت لك انا ماشي client، بغيت نغسل الطوموبيل. انا ماشي client. قلت لها شنو باغا؟ قالت لي ويلا ما بغيتيش نبقى نعيط لك ما نبقاش نعيط لك. انا قدام السيدة قدام المراة ديالي، يعني المراة ديالي. انت بغيتي تبين لمرتك بانك راك بعيد على هادشي، على هادشي حسن النية، باغي تخونها ما حتى شي حاجة. حتى شي حاجة اخويا، كلشي موثق عندي audio في الهضرة ديالها، وهذا الكلام اللي كنقول انا معاوده هي بفمها، انا كنسول فيها وهي كتعاود. خويا ملي عرفناها شكون صيفطات لنا، اكتشفتي بانها جارتك. هي قالت لي انا ندوز من حداك وغادي تشوفني، عيطت لي appel direct. ملي عرفتها مشات عندها المراة، هضرات معاها قالت لها شوفي. عرفتوا شكون هي السيدة؟ مشات عندها مرتك. مشات عندها مرتي. واحد ال défaut اللي دارت المراة، هو كان خاصو حتى يهضر معاها وكان خاصو حتى يبينها وحتى تبان. ال défaut اللي عند المراة دازت ولات صونات عليه، قالت له عرفتيني؟ قال لها عرفتك. المراة مشات عندها، ايوا عرفتيني، ايوا ولا كانت دازت شي وحده اخرى من شي جهة اخرى وهما هجموا على المراة. هذا défaut داروه، مشات المراة عند المراة، هما كان خاصهم حتى يتاكدوا. ولكن ال défaut اللي دار هذا هو مشى عند الراجل ديالها ما فريهاش معاها، زائد المراة ديالو مشات لعندها للدار، هي المراة غير دازت الاخرى مشات عندها ما عرفتها شكون. ما كان خاصها تواصل معها appel vidéo ويوثقوا الوجه ديالها ويعرفوا هذيك السيدة شكون، عاد المراة ديالو تمشي عندها. دازت قالت له عرفتيني عرفتك، قال لها هذه هي، هذه راه ساكنة الفوق. المراة مشات عندها وكنت سيفات عليها وكون السيدة ضربات لكم 7 في 4 وجمعات لكم وطوات لكم وقالت لكم ماشي انا، وباش عرفتيني انا النمرة؟ لا واش غتقول لها اعطيني نمرتك باش نتاكد، اعطيني تليفونك نصوني به باش نتاكد؟ ما غتقدرش، ما عندكش حق، وهي مرات الراجل. قلت لها شوفي بنت الناس عرفتيني؟ قلت لها لا. قلت لها شوفي وكان ما دايرة والو، حضرت راسها. قلت لها ودخلي دخلي نهضر معاك ما يسمعونا الجيران وعندي الوليدات. هذه مع دخلت هذه ما هضرتش معاها، بدات كتبكي. قالت لها راجلي حصلته مع مرت خويا، واش انا بغيت حصلت راجلي كيخونني، غادي نغري واحد اخر باش هو يخون مراته معايا انا. ايوا قلبي على شي واحد سولو، قلبي على شي واحد ديال راسو، او لا خايفة يفضحك. كاين شنو كيديروا العيالات؟ كيعزلوا اللي مجوج باش كيسترهم وكيستروه. انا بغيت نخونو ولا بغيتو هو يمشي للحبس وواحد يمشي للروضه، المهم ننتقم منه. وانتم شنو ليكم في هادشي؟ انت شنو لك في هادشي؟ ما عرفتش اخويا، انا حيت الذنب ديالي الوحيد انا كندير نمشي في انا بغيت نعرف الذنب ديالي الوحيد شنو هو من هادشي كامل. راجلها كيخونها، انت مالك؟ شنو؟ انا عندي وليداتي، هما عندهم الوليدات، حنا راينا الوليدات، ومشات هضرت معاها المراة باش داكشي ما ينتشرش. السيدة ما بغاش تحشم. واخا، انت شنو؟ هي في الحقيقة ديال الله، هاد الشيء هذا راه كنتي تمشي تقولوا للسلطه. في الحقيقة ديال الله هذه راها زوجه، وفي الحقيقة ديال الله راكم قلتوا سميه الاقامة وسميه الحومه وسميه العالم، وقلتوا ودي كتسكن معاكم في نفس الحومه، وقلتوا باللي عاد جات 7 شهور. يعني كاع داك ال secteur اللي عندكم تما كله كيعرفك انت فين كتعس، وعارفين السيدة اللي عاد جات جديدة شكون هي. يعني كلشي غيبدا ينعتها. هذه دابا خصها ترحل من داك القنت وتبعد من تما. انت كان عليك هادشي بينك وبين السلطة وتخلي داكشي بينك وبين السلطه، وما كانش عليك تخرج في الاعلام. شنو درتي؟ قول لي الخطوة اللي درتي انت باش تفادى الصداع. مشيتي عند الراجل؟ قبل ما نمشي عند الراجل بلوكيتها. عيطات لي ب inconnu، ها هي باقا عندي. يا بنت الناس هذيك الله. تلاقات معها عاوتاني المدام، قالت لها شوفي، يا اما غادي تبعدي، غادي تحولي من هنا، حنا شارين، نتوما كارين، انت ما فكتش، ما بقاتش فيك الثقه، حلفتي لا. ليا، بكيتي. واخا تحول، ولكن اجي نقول لكم، انتم اللي غادي ديروا لها الافراغ وغتحولوها من تما، عندكم شي سلطه؟ انتم يلا كتحاربوا دابا على هذا المشكل اللي السيدة دارت عينها فيك وبغات تخون راجلها معاك. ولكن اللي بغيت نقول لك، الشيء اللي زادوا طولوا هادو غادي تحصل عليهم شي قضية بيناتهم قديمة هذا وهذيك، الا زادوا طولوا في هذا الموضوع وزادوا بحثوا في هذا الموضوع هذا. ولكن هذه تحولي من هنا، حنا شاريين، نتوما كاريين. دابا الكاري محقور، الكاري ما شاري appartement وشاري الارض، شاري appartement وشاري العماره. ايوا حتى هذه لا. انا كما قلت لكم، نتوما كان عليكم تفريو حسابكم مع السلطه. جيتي درت على وجه الوليدات، انت ما راعيتيش الراجل ديال 13 عام ديال الزواج، ما راعيتيش ليه، علاش غتراعي لينا حنا؟ وهي متفاقت معاها اليوم غدا انا مشيت سميتو بغيت نديكلاري. يعني انت كنتي هاد القرعة جدانا مشطولي راسك؟ اه خويا، انا حيت ما داير والو. هضرتي مع راجلها؟ هضرت مع راجلها. هضرتي مع راجلها بعدا؟ كيفاش هضرتي؟ مشيت عنده، السلام السلام، قلت له مسالي اخويا، قال لي غادي نقضي واحد الغرض وغنرجع. قلت لي صافي، سير تتسالي وجي نهضر انا وياك. قال لي لا، غير تعالى هضر معايا دابا. قلت له اش غدير؟ بلاصتي لي الطوموبيل، انا غادي نجي عندك. مشيت عنده، جبت التليفون، كنهضر انا وياه. قلت لي السلام عليكم خويا، قلت لي رجوله. قلت لي شوف، غنهضر معاك الهضرة ديال الرجال. قلت لي خويا، المراة ديالك، انا خدام على راسي، النمرة اللي كاينه في ال triporteur، هو راه عارف النمرة اللي كاينه في ال triporteur، راه هزاتها، بدات كتصيفط لي في الميساجات. ليش من النمرة انا شكون ماشي هي؟ قلت لي صاحبي، انا راه ما جيت هضرت معاك، راه الا وتيقنت. قال لي اش من نمره كتعيط بها؟ قلت له اخويا والله ما هو دابا هذا لا تبعاتو غادي يتحاسب وغادي يتعاقب. علاش؟ انت ملي مشيتي عند الراجل ديالها وقلتي له ديك الهضره، فيه هذا الراجل ديالها ما يهز جنويه ويمشي يدوز عليها، يمشي يقتل هذيك الساعه. شكون اللي غادي يتسمى الذنب؟ شكون هو اللي غيتسمى المذنب في هذا الشيء هذا كامل؟ هو انت والزوجة ديالك. نتوما كان خاصكم تمشيو عند السلطه، ما كانش خاصكم تمشيو ديروا شرع يديكم. وزائد هاد الهضرة اللي قال هاد السيد هذا يقدر يتحاسب عليها. ما عرفتش 30 ولا، المهم انا النمرة ما حافظاش، مقيده عندي. قال لي شنو غدير؟ صيفط لي. قال لي ولكن هاد النمرة هادي راه واقيلا كتخزنها، راه ما عندهاش. قلت لي خويا، باش نحدوا هادشي كامل، قلت لي خويا، غادي نصيفط لك ال audio باش تهضر. الفعل ديال الراجل كيفاش كان؟ باردة باردة. واش بيناتهم شي حساب قديم؟ وانا خويا انا مالي؟ لا درويش باغي نعيش. ما بيناتهم شي حساب قديم وباغيين يشردوا دوك الوليدات، وانا لاش انا لاش يجيبوني في طريقهم؟ انت ما كفتش. ما ليا حتى شي حاجه. 2026 بالمشاكل. بالمشاكل. المهم اخويا. قالها هو مرته ولا شنو؟ كيفاش جاو عائلة المراة لعندك؟ البارح هزهم، اللي قلتها ليه، هزهم، ما عرفتش فين مشاو. هو قال لي انا مشيت للجديده، هزهم، ما عرفتش فين مشى. المهم في الصباح جا لهنا، حيت هضر معايا audio، قال لي اخويا انا مشيت للجديده، انا دايخه بيا، انا هادي. قلت لي خويا انا شوف، داكشي كيبقى بيناتكم. قلت لي غير انا راني بعيد، وانا جيت هضرت معاك هضره ديال الرجوله. قال لي هادي باغا تدبر لي عليها بحال ما هكا، هو راه مسح. ها الهضرة اللي قلت لكم باغية تدبر لي عليها. دابا تمعنوا. يعني هادي راه باغيني نمشي نصفيها لها ولا نمشي ندير شي حاجة. هذا هو علاش قلت لهاد السيد هذا ما كانش خاصك تمشي عند راجلها، اش من صفة. راجل. مسح الاوديوات وانتم اخويا بيناتكم كتاب. باغا تدبر لي علاه. باغا تدبر لي تصيفطني للحبس. وهي شنو كتقول في هادشي؟ يعني فاش عرفت بان راجلها وراه انت عارف اخويا، الانسان ملي كيكون داير واحد الغلط كبير، كون كان ها الجيران ديك اللعبة ديال على الوليدات مخاصمين راه ماشي. شي نقول لك من الاخر عشيري، ما كانش خصك تمشي عند راجلها من الاخر. باش نقول لك الهضرة ديال المسلمين، هذا ما كانش خاصو يمشي عند راجلها بعدا اصلا، ما كانش خاصو يمشي يقولها له، لان الامر خطير. بحال ديك القضية هذيك تقدر توقع فيها شي مشكلة كبيرة، شي مشكلة اللي ما غيكونش عندها الحل. وهو زرب وزرب بزاف، والزربه راه ما غتنفعوش الا ندم في الاخر، ما غتنفعوش. يا السيدة راجلها هو قال لك راه ردة الفعل ديالو كان السيد بارد، ما بحال عارفها ولا عارف شي حاجة، ولا هو موحلها ومغرقها وشاد عليه بروفات وهذا، ولا هو عارف هو كيشرق وهي كتغرب وعارفين راسهم بجوجهم مجلطينها، هو كيعزل وحده في قنت وهي كتعزل واحد في قنت ربما. ولكن كان خاصك كاع ما تخرج هادشي بعدا كاع الاعلام، وكان خاصك تمشي عند السلطة تضرب الطم تما ويلقاو لك الحل. تبارك الله عليكم، القصة مازال طويلة.